بصوا بقى، احنا هنا في جولة في ايكيا وادوات منزلية تعجبكم قوي. وحاجات بصراحة ايكيا الادوات المنزلية فيها شغل عالي قوي. كل حاجة هجيب لكم اسعارها وكل حاجة هتعرفوا سعرها. تابعوا معايا بس الفيديو، وان شاء الله هقسم لكم الفيديوهات على كذا حلقة لانها هتبقى طويلة شوية فمش هزهقكم. تابعوا معايا الفيديوهات. احنا كده في جولة في ايكيا في مول العرب. ده الجزء التاني، جزأت لكم الحلقات علشان ما تنساوش منها. طبعا ايكيا معروفة، دي الفوانيس بتاعتها شكلها بيبقى مميز ومعروف. هقول لكم على اسعار كل حاجة. اول حاجة بقى وانتي داخلة هنا عند القسم بتاع الرفايع هتلاقي الفرش الجميلة دي، موجود منها اللون الاسود واللون الابيض. ودي سعرها 29 جنيه. خامتها حلوة جدا. ايكيا طبعا معروفة بخامتها العالية. وهنا معايا الباسكت موجود بلونين حلوين قوي، الابيض والاسود. برضو معايا الفرشة دي سعرها 49. الفرشة والجاروف ب49 جنيه. وهنا معايا الفازة الجميلة قوي دي، فازة حلوة قوي وسعرها برضو حلوة قوي قوي. شايفين الجميلة دي؟ دي كان سعرها 39 جنيه. والكوبايات طبعا جميلة قوي بألوان حلوة، موجودة باللونين دول، اللون الفيروزي واللون التاني. ده اللون التاني بتاعها. الكوباية كانت عاملة 25 جنيه وكبيرة وحلوة جدا. وهنا في ازاز مية بمقاسات بقى، في الكبير وفي الصغير 49. عاملين 49 جنيه. هنا بقى في الفازة الصغيرة الكيوت قوي دي، حلوة جدا، عجباني قوي شكلها وسعرها كمان كان حلو قوي. دي عاملة 25 جنيه، سعرها طبعا حلو جدا. وهي محطوط فيها الوردة، جايبها لكم برضو بشكلها. وهنا بقى اطقم ايكيا المعروفة،
عامل 899 جنيه اهو. شكله اهو عبارة عن مكوناته باينة قدامكم اهيت. وفي برضو الطقم الكوبايات دوت خامته عالية برضو حلوة قوي. ده كان عامل 199. وهنا برضو السرافيس دي عاملة 299 جنيه. السرافيس خامتها حلوة وكبيرة وخامتها حلوة قوي. دي مكونات الطقم وهي مفرودة. وهنا بقى في صفاية الحوض. دي صفاية تتحط على الحوض، يتحط فيها الاطباق تتصفى فيها. وهنا في الفرش بتاعت جلي الصحون خامتها حلوة قوي، عاملة 12 جنيه برضو. دي من الحاجات اللي سعرها حلو قوي والوانها حلوة، خامتها كمان حلوة جدا، عاملة 12 جنيه. وهنا دوت عبارة عن طقم من الجوانتيهات. كان عبارة عن طقم كده، ده في كذا قطعة كده اللي هو بتاع غسيل الصحون، او تستخدميه بقى في اي حاجة، له كذا استخدام يعني. كان تقريبا عامل 25 جنيه على ما اعتقد. ده سعر اللي هي بتاعت الصحون الستانلس دي. اسمها مطبخية. وهنا برضو دي اللوف بتاع المواعين 3 كده مع بعض. ديت نفس المطبخية اللي احنا شفناها من شوية، بس بتتني تتقفل يعني لو حابة تخزنيها ولا تشيليها. وهنا بقى صفاية المعالق الستانلس دي حلوة جدا، خامتها عالية قوي. كان في حجمين منها، حجم عامل 149 وحجم تاني عامل 99. هي نازلة بالصغيرة والكبيرة. وهنا السرافيس دي حلوة قوي، خامتها بصراحة تقيلة وحلوة جدا. هنا بقى الفوطة اللي بتتحط على الحوض ويتصفى عليها الاطباق والكوبايات، موجودة بلونين الاسود والاخضر، وكانت عاملة 79 جنيه. في بقى ديسبنسر الصابون ده موجود بكذا شكل عندهم وبكذا حجم.
الحاجات الكيوت قوي دي حلوة قوي. عندهم منها كذا حجم، في الصغير وفي الكبير، حلوين قوي. تخزني فيها بسكوتات، تخزني فيها اللي انتي عايزاه بقى. اشكالهم بصراحة حلوة قوي. دي اسعارهم. دي مشابك الغسيل عاملين 29. وهنا دي زي ملاحات، طقم حلو قوي كده، شكله لذيذ برضو قوي. هما تقريبا كانوا 4 تقريبا، عاملين 79 تقريبا. ودي العلب بتاعت الخزين. هنا بقى زي كوبايات اطقم كده، عبارة عن اطقم. الكوبايات دي حلوة قوي برضو، شايفين شكلها جميلة قوي. دي بتتباع بالواحدة. وده زي طقم، لا ده زي طقم، ايوه، عامل 149. دي برضو نفس اللي احنا شوفناها هناك، بس ديت الالوان بتاعتها. وده كان عبارة عن طقم 4 قطع ب339. وده طقم تاني ب339. دي كاسات حلوة قوي، بتتباع بالكاس، شكلها لذيذ قوي، تنفع على حاجات كتير تقدمي فيها. كان الكاس عامل 29. وده اللي شفناه في الاول، الكاس عامل 79 الواحد. في عندهم بيتباع بالقطعة، وفي عندهم بيتباع بالطقم. ده كده الواحد ب79. ده برضو طقم 6 قطع ب149. ودي ازايز للمية، خامتها طبعا حاجة تانية، الازايز الصحية. سعر الازازة عامل 79. الغطاء ملون زي ما انتوا شايفين، في الاحمر وفي الاسمر وفي الاخضر. ما تنسوش بقى تدعموني باللايك، وتنتظروا مني الجزء الثالث. عامله لكم مفاجآت حلوة، وفي لعب اطفال وغرف اطفال هتعجبكم ان شاء الله.